هلا عمو. هلا ها، عمو. شنو هم زعلان من لا. عمو. هلا بيك، هلا عمو حبيبي. عمو. ها. دايما ودعتني. توزعين كلينس؟ وين توزعين كلينس؟ روحوا ياكل الموكب. عمو. ويا للموكب. تروحون ويانا للموكب؟ اي. عمو طريق بعيد وازدحام. اذا ما تاخذ بابك ما اقعد واظل ابكي. هاي شلون لزقت؟ شنو لزقه عمو؟ عمو يحدي ولا ننطر. ها؟ شنو؟ ولا نظل نبكي. تقعدين تظلين تبكين؟ اي. هاي شلون عمي، انت ايش تردين هسه؟ بس قولي لي. اريد نروح وياكم للموكب. او عمو بعيد، انا شلون اظل احير بيكن؟ اذا ما تاخذنا هسه نلقى موكب بصفكم ونقعد بيه. او هاي شلون شغله؟ زين شو تسوي انت الحين؟ بس قولي لي. شو تسوي انت حتى انا وياي؟ اريد نوزع، نحصل لنا ثواب. ها ايش تردين وانت شنو؟ عمو نزعنا دواب. شو توزعين بالله هناك؟ شو توزعين؟ دواب. اي شو توزعين؟ دواب. ثواب؟ إي. اي شنو الثواب توزعينه شنو؟ بيت عمو. كل شي ما بيه عمو. يلا يلا دروح انا هسه شوي واجي. no. يلا. no no. لا هسه ظلن قاعدات هنا شلون؟ ايه. يلا شوي هسه عمو، سهلة سهلة. راح نصعد بالسيارة ونقعد، ما نخليك تروح. عمو روح، انا قاعدين بالسيارة، روح. يلا.